الجامعات بلاصة اللي توجهوا ليها الطلبة بعد ما يجيبوا البكالوريا تاعهم باش يقراو في اختصاص اللي راهم حابينه ولا اللي صح لهم. الهدف الأساسي نتاع الجامعة هو تخرج أكبر عدد ممكن من الطلبة المتمكنين باش يدخلوا للعالم نتاع الخدمة، كانت هذه الخدمة برا الجامعة ولا داخلها. وكما نعرفوا حنايا باش يخرج طالب متمكن من جامعته لازم له 3 أمورات: أساتذة قادرين باش يوصلوا له الفكرة صحيحة، أنه يتعب ويقرأ باش يوصل للهدف نتاعو، وآخر حاجة اللي هي مهمة بزاف بصح أغلبية الناس يتجاهلوها، لازم يعرف كيفاش يستغل وقته الفارغ في الجامعة. ومن أهم الأشياء اللي يقدر يديرها الطالب في هذاك الوقت أنه يدخل في نادي جامعي، وهذا هو الموضوع تاعنا تاع اليوم. كما راكم تشوفوا اليوم رانا في جامعة سعد حلب بليدة، ورح نكتشفوا واحد من النوادي العلمية هنايا اللي هو ITC. اليوم تعرفنا على طلبة اللي يكونوا هذا النادي باش يقولوا لنا واش معناتها نادي علمي، واش معناها ITC، واش يديروا في ITC. السلام عليكم، معكم بونجا فيصل، بريزيدون تاع الكلوب ITC Information Technology Community. كلوب تاعنا تكريا en 2016، كرياو دي étudiants اللي كانوا باسيوني بالديفلوبمون والانتربرونيا. العفسه اللي لازم نهضروا عليها سي كوا ان كلوب سيانتيفيك. ان كلوب سيانتيفيك هي شغل بلاصه اللي يتلاقاو فيها لي étudiants يديفلوبيو سكيلز تاعهم، يتعلموا، يقراو ما بيناتهم، ويورغانيزيو دي زيفينمون اللي انتريسيو دي جون واحد اخرين في الدومين اللي راهم فيه. بصح باش يكون نادي علمي يمشي هكذا لازم يكون تنظيم. وكيفاش ماشي التنظيم تاع ITC؟ بون السلام عليكم، معكم كرطالي محمد، فيس بريزيدون تاع كلوب ITC. نكملوا نبريزونطو لكم ستركتور تاع النادي كيفاه يمشي على الداخل. في الاول كامل عندنا حنا بيرو اكس المهم بيرو اللي ينظم كامل الشؤون تاع الكلوب، امور اداريه امور تنظيميه داخل الكلوب كامل هو ينظمهم. مي الكلوب تاعنا داخل لي مون يتقسموا على ديبارتمون. معنا ديبارتمون تاع ديفلوبمون، ما بينهم ديفلوبمون موبيل، ديفلوبمون ويب، عندنا الاي عندنا جيم ديفلوبمنت، عندنا روبوتيك. عفايس واضحين كيما كوميونيتي هي يعني تنظم لي باج تاعنا لي ريزو سوسيو اللي تشوفوهم منا. عندنا التيم تاع انتربرونيا باش يتعلموا كيفاه يبنوا المشاريع تاعهم مستقبليا ان شاء الله. عندنا التيم تاع سبونسورينغ، هذا لي زيفينمون تاعنا اي عفسه متعلقه بسبونسورينغ هذا الديبارتمون هو اللي يكون منظمها. وعندنا كونتنت كرييشن كيما الديزاين كيما الفيديو ايديتينغ، هذوما لي فيديو اللي راكم تشوفوهم ديزاين كامل راكم تشوفوهم، الديبارتمون هذا هو المسؤول عليهم. حبينا نتعرفوا اكثر على هذه الفرق، تما سقسينا تيم ليدرز تاعهم على واش يديروا داخل كل تيم. السلام عليكم، معكم يحيى ايمن، نقرا انسترومونطاسيون بيوميديكال ام 2، وثاني عندي الشرف نكون تيم ليدر تاع الروبوتيك في كلوب ITC. معكم طيب شيبوب، وانا اعراب ليديا، حنا تيم ليدرز تاع تيم انتربرونيا. معكم صابر مينيو، ممبر في الاي تي كوميونيتي اللي هو ITC، داخل في تيم ديزاين تاع الكلوب. انا غاليز رفت حمد الدين، تيم ليدر تاع فيديو ايديتين في ITC. انا زينب وانا ايوب، ممبر دي كلوب ITC وريسبونسابل تاع البودكاست IT كاست. هو اصلا تيم عندي بدا دونك تيم تاع هاردوير، نحسب نهتموا غير بالامور الملموسه كما القطع الالكترونيه في الحواسيب والعفسه هكا. ومن بعد شفنا باللي احنا نهتموا بزاف بالروبوتيك وكذايا، قلبناها روبوتيك. التيم تاعنا فيه عباد من كاع لي سبيسياليتي، كاع الناس اللي مهم بك تكون تحب تخرج في الروبوات ولا هكايا يدخلوا معنا في التيم، ورانا نتعلموا مع بعض ونعاونوا بعض ونديروا مشاريع ونشاركوا في دي كومبيتيسيون كيما هذا الحيه هذه هنايا. روبو انا نتحكموا فيه بالابليكاسيون مخدومه في التليفون، ماشي عفسه سامبل هكا، يعني عفسه شغل تخليك تدخل العالم تاع الروبوتيك. وفي الروبوتيك هو صح غير هذوما البيزكس وكذا غير نتعلموهم وكذا، ومن بعد نقدروا نبدعوا كيما نحبوا. التيم هذا تاعنا واش كنا دايرين فيه، هو تيم كان في ITC كلوب، دونك كنا ننكوراجيو لي مونب تاعنا اللي عندهم باسيون في هذا الدومين، دونك سينا نجيروهم كيفاش يخدموا لي BMC تاعهم، كيفاش يسيو يديروا ايتود مارشي، ولا كنا نديروا دي فورماسيون في الدومين هذا. وثاني في لا فورم جوريديك تاع كيفاش باش تحل ان بروجي في الجزائر، و دي ديبا بين لي ممبر تاعنا في هاد لي سوجي، شغل لي سوجي كامل اللي داخلين في البيزنس وفي الانتربرونيا اون جينيرال. وكملناها بكومبيتيسيون خفيفه، نقدروا نقولوا ميني ستارت اب، حاجه خفيفه
دونك لي ديها تحكي لنا عليها شويه. الميني ستارت اب هذه اون جينيرال تكونوا دي ممبر تاعنا اللي حيديروا لي زيد تاعهم ويخدموا عليها. شغل التيم تاع يكون فيها الديفلوبور، يكون فيها ديزاينر، يكون فيها لونتربرونور اللي هو بورتور ليدي اللي يخدموا على ليدي تاعهم ويخدموا البي ام سي تاعو ويخدموا كل حاجه متعلقه بليدي تاعهم باش يتجسدوها على ارض الواقع ويديروها في بريزونطاسيون ويبريزونتيوها لي دي جوري كما كيشغل لي انفستيس. دونك هذا هو كان البروغرام تاعنا في هذا العام. جيسبر ما كناش ثقال عليكم وكنا خفاف. يعطيكم الصحه. بون التيم ديزاين هو تيم داخل، هو تيم بين لي تيم اللي كاينين في الكلوب اي تي سي. نتعلموا فيه الديزاين، الجرافيك ديزاين كما ولي زوتي اللي نخدموا به الجرافيك ديزاين كما إليستريتور، فوتوشوب، اليو اي يو اكس بالاكس دي وهاد الصوالح. بون الاكسبيرينس تاعي في هذا التيم كانت هايله باسكو انا كشوت افونسيت بزاف في هذا الدومين تاع الجرافيك ديزاين وكاع تما كانت فور يا خو خلاص. الفيديو إيديتين اللي هو the process of manipulating, editing and adjusting multiple footage to tell story. يعني شغل تجيب فوتج ولا لقطات اللي ديجا اكزيستيو تمانيبيليهم، شغل تقطعهم وتبدلهم وكامل. هذا كاع علاش؟ باش تسرد قصة يسمى كامل. هذا فيس ندير فيهم to tell story. وسنا في تيم تاع فيديو إيديتين كنا مقسمين ثلاثة. كان كاين تاع البيجينرز مع زينب فرج اللي كانوا يتعلموا اساسيات لي برينسيپ تاع الفيديو ايديتين بفيلمورا، وكان كاين تيم واحد اخر اللي كانوا يتعلموا ادو بريمير، وتيم ثالث اللي هو تاعي تاع ادفانس. كنا نتعلموا في هذه النقطه التاليه اللي قلت لكم عليها تو تيل ستوري. كنا نتعلموا شغل بوكو بليس كوتي تيوريك تاع فيديو ايديتين، مي توجور كان كاين براتيك والتيوريك باش نبراتيكيو. وسنا في التيم تاع فيديو ايديتين هذا واش درنا. البيجينرز تعلموا فيلمورا وتعلموا يخدموا فيديو يديروا سبتايتلز وكامل، والميديوم تعلموا تعلموا التول تاع ادو بريمير. ومعايا في الادفانس تعلمنا ديجيتال ستوري تيلين، ودخلنا في رافان درنا شويه موشن جرافيك ديزاين وهذه هي. فوالا دونك اي تي كاست هو مجموعه تاع لي زيبيزود نديفوزيوهم سور لي بلاتفورم دو برودكاستين كيما جوجل بودكاست، سبوتيفاي، انكور اكسيتيرا. نهضروا فيهم على دي سوجي تكنيك ودي سوجي تاع اللي كاينين في الكلوب تاعنا كيما ديزاين فيديو ايديتين ولا حاجه هكا. حبينا ثاني نعرفوا على النشاطات والاحداث اللي يعيشوها الطلبه اللي داخلين في نوادي كيما يكونوش يتعلموا في مهارات جدد. هذا العام لي زيفينمون اللي درناهم كان اي تي سي توكس اللي كانت لا 3 ايديسيون تاعو. اي تي سي توكس سي ان ايفينمون اللي فيه كيما نقولوا سي اون سيري دو كونفيرونس اللي فين نجيبوا فيها عباد اللي دي سيكسبير في الدومين تاعهم. وهذا العام قسمنا هذا ليفينمون اي تي سي توكس قسمناه 3 بارتي: اي تي، لونتربرونيا ولا كرياسيون دو كونتوني. ثاني هذا العام درنا لا بروميير ايديسيون تاع ليفينمون اي تي كونتنت كرييشن اللي تقدروا تعتبروها اون كومبيتيسيون انتر لي كرياتور دو كونتوني، وجبنا دي جوري ودي كوتش اللي كومبيتون في الدومين الفلاني. ثاني هذا العام ما نسيناش ودرنا اي تي سي تور المشهوره اللي نروحوا عند دي كلوب سيونتيفيك ولا اللي زدنا له اون اكستونسيون سميناها اي تي سي تور جونيور اللي رحنا لليسي وعلمنا الدراري الصغار تو ثاني باش يخيروا الدومين اللي راهم حابين يكملوا فيه. دونك اي تي سي تور اون غرو قلنا نروحوا لي كلوب سيونتيفيك نعلموهم ندير لهم دي فورماسيون في الدومين اللي نقولوا كيما نقولوا نصيبوا دي زيكسبير عندنا فيه. ثاني هذا العام قدرنا نديروا اي تي سي سامر فورميشن اللي درناها في السي ال اس. كانت مقسومه 3 بارتي: ويب ديفلوبمنت، فيديو ايديتينغ والديزاين. كانت دي فورماسيون بيبليك، كانوا شغل للبيبليك، اي واحد كان يقدر يدخل ميم لي جون اللي ماشي دي ستوديون. وهذه هي. اذا حابين تعرفوا اكثر على الاي تي سي ولا لي ديفيرون ديبارتمون تاعنا ما تنساوش تضربوا طلع على الاي تي كاست تاعنا اللي تسيبوه في سبوتيفاي ولي ديفيرون بلاتفورم. وثاني كاين لي ريزو سوسيو تاعنا. السلام عليكم. وباش نديو فكرة على النوادي سقسينا الطلبة اللي داخلين فيهم
وش رايهم في أهمية النوادي في حياة الطالب. Pour moi, IT c'était genre كيقولوا البوان دي بار تاعي في الدومين تاع الاي تي، جور كون ماشي اي تي سي بالك ما نلحقش اصلا من وين راني. بون تعلمت بزاف حاجات يعني باسكو كون ماشي كان اي تي سي كنت ما كنتش راني دوكا لاحق باسكو كنت مع الاول كنت نحشم بزاف يعني كنت انا بزاف تيميد. الحاجه اللي استفدت منها في لي كلوب هذوك عرفت بزاف غاشي. الحاجه الاولى قبل ما نروحوا صوالح اخرين تولي دير دي ريلاسيون مع عباد من سبيسياليتي ماشي من سبيسياليتي تاعك تكون اون بليس ميم اللي في السبيسياليتي تاعك لي زيكزامان نتعاونوا نورو بعضنا. قبل ما ندخل الكلوب هذايا ما كنت نعرف والو، مي مور ما دخلت يعني شغل صدت عباد داخل الكلوب هذوك وراولي بزاف صوالح، تعلمت بزاف صوالح، درنا دي فورماسيون، نديرو دي زيفينمون، تعلمت نهضر مع الغاشي، تعلمت كومونيكي، عرفت ناس جدد، تعلمت كيف نتعامل مع ناس، اكتسبت مهارات جديدة، عرفت كيفاش نطور من نفسي بفضل لي كلوب هذوما. كنت فريمون انسان اللي تحشم، تخاف دير بزاف صوالح، تخاف تعلم، تخاف تداصر، تخاف تدور مع الناس اكسيتيرا. وسي جور مع اللي دخلت في لونفيرونمون هذا اكثر تعرفت على الناس، وليت نبارتيسيبي في دي زيفينمون، في دي هاكاطون، في دي صوالح اخرين هكا، في دي كومبيتيسيون اكسيتيرا لي فريمون جور كيف نقولوا عاونوني بزاف باش نديفلوبي من روحي. كي دخلت مع الاول اصلا ما كنت نهضر مع حتى واحد، كنت نريح برك، كنت نجي للكلوب نريح هكا ونعاود نروح. من بعد مع الوقت بديت ندمج معاهم وقايدي بديت نشارك في لي ستارت اب، شارك في الستارت اب تاع بلعباس باسكو جامي تخيلت روحي نروح نشارك في ستارت اب. كنت البريمير ستارت اب ليا كان ثم شاركت باسم اي تي سي وربحته. دوكا نروحوا لي كلوب وشنو هي الفايده تاعها. انا كي دخلت لي كلوب ما كنت نعرف والو، كي دخلت وليت تعلمت ديزاين فيديو ايديت ميم سي كو انا نقرا مات دخلت في كلوب تاع اي تي ماشي لازم عليا نتعلم ديفلوبمون هذوك الصوالح، كاين صوالح اللي نقدر نتعلمهم اوتون انا ماشي انفورماتيسيان سما تعلم ديزاين وفيديو ايديتين. دوك كون انا نرجع منا على 3 سنين ولا ونعاود نشوف اسك ندخل اي تي سي ولا لا جوغ ندخل سي سيغ 100% ندخل يعني. ان كلوب يونيفرسيتير هو ستان اندروا وين يتلاقاو دي جون اللي عندهم عندهم نفس المواهب، نفس الاهتمامات، نفس حبوا يخدموا نفس الحاجه كيما في الكا تاعنا هنايا احنا في ديبارتمون الكلوب اي تي سي اللي انا داخل فيه. جينيرالمون لي جون اللي انتريسي بالانفورماتيك بالديزاين شويه بالانتربرونيا، دونك ثم ان كلوب وين يتلاقاو الناس اللي انتريسي بنفس الحاجات، يتعلموا مع بعضهم، يديفلوبيو سكيلز تاعهم، يخرجوا من هذيك لاشارج تاع القرايه، من الغمه هذيك تاع كور تي دي تي بي، دونك يخرجوا يتلاقاو مع بعضهم، يحكوا على الحاجات اللي فريمون هما يحبوهم، يتعلموهم، يديفلوبيو مع بعضهم، يديروا دي فورماسيون ما بيناتهم، يجيبوا دي فورماتور اكسبيريمونتيف في شاك دومين يفورميوهم، يخرجوا دي زيفينمون لبرا، يديروا سيرتو يديروا لي كونتاكت، يخدموا النيتورك اللي سيرتو تصيبوا مور اللي تكمل القرايه، حتصيب النيتورك تاعك هذاك اللي درتو في الكلوب تصيب خدمه ولا تزيد تديفلوب اكثر ولا تلقى دي زوبورتونيتي واحد اخرين. دونك هذا هو ان كلوب. اذا نمد ان كونساي سيكو اذا دخلت للجامعه لازم تدخل ان كلوب، هذا هو ميور عفسه ميور ديسيزيون تقدر ديرها في لافاك. شغل كي تدخل لافاك كايتيديون اول عفسه تشوف كامل الناس يديروها سيكو تشوفهم يروحوا يجوا يقراو يحضروا لي كور، وكاين اللي راطيهم تصيب دي جون مريحين في الكافيتيريا يدومنوا ولا عفسه هكا، وتصيب دي جون واحد اخرين يقراو ويروحوا ديريكت للدار. الوغ كو كاين بزاف عفسه اللي تخفى على بزاف لي زيتيديون اللي هي لي كلوب. لي كلوب كاين بزاف عباد كي تقول لهم كلوب يجي في بالو اللعب وهكا صوالح منا، بصح ما يجيش في بالو باللي كاين بلاصه وين تقدر تتعلم فيها for free, like you will learn, you will network with people, you will learn so many things شغل for free while you are étudiant. So هاد صوالح شغل كي ندخلوا في لو موند بروفيسيونيل ما يوليش عندنا الوقت باش نديروهم، دونك فو ميو نستفادوا من وقتنا دوكا كدي زيتيديون. جو بونس من بين الصوالح اللي لازم ندخلوا لي كلوب باسكو حنا نتعلموا هاد العفسه نلقاوها في الكلوب هي نتوركين. as an engineer networking is really important في الكارير تاعنا. سو كي تدخل الكلوب حتتعرف على عباد من ديفرنت سبيسياليتي، راح شغل تولي كابابل يورولك على دي زوبورتونيتي انت جامي ما كنت تسمع بهم، تولي شغل يجوك دي زوبورتونيتي تاع تحضر دي كونفيرونس، روح لدي زيفينمون تزيد نتورك اكثر، وهاد العفسه فريمون تفيدك بلوتار في الكارير بروفيسيونيل تاعك. دونك فوالا شغل الكونسيبت تاع الكلوب سي كو يو ليرن وايل يو ار هافين فان.
و I don't think that بنادم شغل راح يدخل الكلوب غادي يقول شغل I'm gonna waste my time ولا عفسه هكاك شغل it will never be waste of time. كاين بزاف اللي يقول لك انا شغل هاد العفسه نقدر نتعلمها وحدي بصح شغل ماشي كيما تعلمها مع group of people for free شغل you are having fun شغل learning while having fun is value اللي I think تلقاها في الكلوب so join the club join ITC